السلام عليكم ورحمة الله تعالى. اي تمازيرت بخير تجيت بعد كانت كامل تنام كلشي بخير الحمد لله. نتمنى كل يكون بخير وعلى خير. كما العادة نسول بزاف المواضيع، يعني اي حاجة لا اركزنا كالراي، يعني يمكن يعجب بنادم يمكن ما يعجبكش يمكن كيعجب، المهم الراي راه تنفك واللي ليها ليها. غاس الداخل ليا الموضوع الجديد تيكان بيلمون بوجلود بوجلود، يعني بيلمون بوجلود كاين التراث امازيغي ارتيلي كل عام العيد الكبير كاتين ارتيلي غير غوكادير تعرف غير غوكادير سوس غيلا 12 ارتيلي بزاف مناطق، يعني كاع المناطق الامازيغية كنتفات بوجلود سكان كون 8 طريقات ديال سكان بوجلود بيلمون الا فلاس الحديث بزاف همينن احلاق همينن احرم همينن الا التراث همينن ولا التراث كريت كنير نفكر ينخ يمكن يعجب البعض يمكن ما يعجبش البعض. المهم الخلاصة بيلمون او بوجلود تنتا درس الجابيات نس الى الدرسيات سيكا التراث اي هي التراث الامازيغي الا من منذ القدم الا بوجلود، يعني من غادي الكلمة انا مزيان نكر كادير نكر كل كيس ارتفعت بوجلود ديما لا درت الماء درت فيش ارض الصنار، يعني النشاط غير الهدف بنادم اي في الجيش العواشر يزر العيد بخير وعلى خير. ولكن مشكلة الطامة الكبرى غادي المشكلة ان بوجلود وانتنا بيلمون ثاني يتعرض للانحراف كما تعرض بزاف العادات والتقاليد للانحراف. تنتا اورنجم بوجلود ورنتا مؤخرا فوانديسك الحوايج وتي كنت بوجلود كانت بومسخ زرينت بوجلود سكيل كنت بومسخ، يعني بنادم كان عاقل بنادم ودارش لك الهدف ياضين غالي سكال من غير انه يراي اي تيو شهر اي شام الفلوس غمايان اللي سكار. اما يقدر العارضة يعني دارت كل حاجة تحشم، يعني دارت كل حاجة تخجل شوية وريسك رميان وريسك الحال تنقول يرا بنادم ريلس المون يري في الجيج يريلس المود منز يسكر كلشي المهم باش اي في الجيج ماشي مشكل، يعني كله عادي من التراث ديالنا. ولكن باش قالت لكم مرحلة المسخ التشبه بالنساء من المكياج من الحركات الرقصات غاية كله يزري بوجلود سكان ما يدورش اللي بوجلود. كي شخصيا الراي نو انا لا اتفق مع هذا يعني التوجه هو اللي سكارين الحال تاع الدمايات غتمونيس المسائل شكون علاش الى يديش كاين ري انه تيغير غير الوان غير الصباغ الهدف منها باش تخلق هي الفولكلوريه الحاجة اللوريلين الحاجة اللي كان حديثه اللي وزرين باش ادبهر خمد باش عجب بغات تسمعني كي كان بوجلود العماد كيوين الجائزة العماد كي كان احسن بوجلود في العماد تقريبا غير ان قال الهدف كان المسابقة اللي ولكن اي حاجة خصك تفكر في السلبيات انه الجيل طالع انت ما يسمقول الحركات اللي تسكاد يسمقول الصباغ اللي تسكاد يسمقول الميولات اللي يسمقول من الحركات هو ولا يسمقول بوجلود ديال التراث وما كيشوفش انا بوجلود ديال التراث كتنيا غيزرين بدني في قرين خرستان في قرن بوجلود جار كتنشاط لعبنا هواش لعبنا مين واه انت يسمق عيتوس يفاد انت الجيل يظنين بوجلود يفاد الحركات، يعني كي تسكرت تطورا تريسكر ما اكثر انا كيزويج هذوك اللي ما قدام طافروخ الضفروخ لسقن بوجلود لسني المون يلم يعني مجموعة من المون لسنت نكش من السين والسينيات غنقول سني بوجلودان بيلما بوجلود اشكو غيطرد، يعني كل حاجة هذا السلبيات السلبيات خصها بنادم كل حاجة يفكر كي غادي يتفق اما بوجلود ديك التراث امازيغي نعتز به ولكن اقامه بوجلود نعم ولدي اقامه اجا بوجلود اتلس غير المون بدون صباغه بدون مكياج اتلس اود منطقة تود مثلا اود مو ايزم رود مو فناس سيت كان العادات خربقت كان المسائل تبدا كان الحاجة هي مثلا تنين يفنزار ستكيت فوت غوا تغيد او لا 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 نكرو حوايج نكري السلام نكر النشاط رشو يا سلام المليح صافي. ولكن يتسبقتو زعما كلسي الحوايج المغار كنتي غادا بوجلود تي غادا كتسكر وين نسول نتنقاد ورد شكون غاني كاع يكشم غير مثليه يكشم الحوايج يضنين. يمكن الحركات نكسي ميكسي ميك خارج اداك تصفى الجيلات ديال هي كله غاكن. لا اتفق ولا اتفق كشخصيا رايي يمكن يعجب شحال من واحد، يمكن يدير سكرين كنا شغل لا علاقة لك ولا به، ولكن الا نساو كلي نساو بزاف د المواضيع، كلي نساو في ميراجان، نساو في الموازين، نساو في حوايج يضنين، نساو في مش كاين الا اي حدث رفس نساو كني مكشمي ايمايد باش نساول ماشي 1000 سا. واخا بوجلودية كتمنى الامازيغ ويشلوح يعني خصها تطموهم داكشي. حاجة ما عجبتنيش حاجة تعجبني. يمكن الفيديو هذا كيعجب، يمكن الكوري يعجب كيف العادة. نكر هاد السوالخ والسلام عليكم ورحمة الله. ايوا نتمناو اللي عجب الفيديو غادي تفاعل، ولا ولا يعجب الفيديو غادي تفاعل غير انا ورينت شغل هذاك. المهم كون سنين ميرا ونتيني عواشر مبروكه. خلاص تلقاو البوجوله ديال قامه في السباق تنس يهن مزيان وري غانا في السباق تنس يزري غايد الحدود إيكا مسخ إي وري كابو مسخ ويفك ربي أماني كون غادي كي. تحياتي السلام عليكم ايتما دي السما كون حفظ ربي.